كاينه واحد خيتي نازله عليا بالتنمر، قلبت عليها لقيتها سميتها رفيمه، دايرة قناة، القناة ديالها ما فيها حتى شي محتوى، ما عندها حتى شي فيديو، ما عندها حتى شي حاجة، مقابلاني غير انا وجالسه كتقول لي je sais pas واش يلاه طفات عليك الشمعة وانتيا امية والفيديوهات ديالك تيبينوا على انك جاهله ودخلنا عندك باش نستافدوا وساعات تصدمنا. ياك اختي دايرة انتيا قناة، ياك رفيمه دايرة قناة، اشنو علاش قناتك خاوية؟ علاش قناتك ما تيستافدوش منها الناس؟ ما كتنشري فيها حتى وزه، ما كديري فيها حتى حاجة. واش ما عندك ما يدار ولا ما عندك ما يدار؟ حياتك فارغة ما عندها معنى، وحاضيه القنوات ديال عباد الله وكتنمري عليهم. المتنمره انت هي اللي متنمره، اللي داخله عندي باش تقول لي محتوايا ما عجبكش درقي من عندي، dégage، خرجي خرجي برا برا، اش داك تدخلي عندي كاع ما عجبكش المحتوى؟ خرجي وسيري في حالاتك ودقي وسدي الباب موراك. راه كاينين الناس كيديروها، انا كندخل عند الناس كنلقى المحتوى ديالهم غير ملائم للافكار ديالي، وما كنسميهش محتوى فارغ ولا خايب ولا تفاهه، ولا كاينه التفاهة. انا ما كنديرش التفاهة. التفاهة هي انك تخلي شغالاتك واصلا ما عندكش يمكن، وتمي جاية مقابلاني انايا وتبدي تعلقي ليا. ملي دخلت للقناة ديالك باش نعرف شكون انتي، كنلقاك انتيا عندك جوج ديال الناس في القناة ديالك وخاويه القناة عندك خاوية ما فيها والو. بزاف عليك الافكار ديالي امي، انتي شتي الافكار ديالي بزاف عليك تفهميها. كيتفاعلوا معاها الناس اللي كيفهموا، اللي عندهم قدرات فكرية ما كايناش عندك. الظريفة رفيمه مولات القناة الميتة، انا على الاقل كنشر افكار مقتنعة بها، OK، وكنشر فيديوهات واقعية ماخوذة من الواقع. دابا شنو اللي جاب لك السم؟ دابا اشنو اللي سممك؟ انني عندي افكار وانتي ما عندكش، انني كنشر فيديوهاتي بكل ثقة في النفس، ما عندكش ثقة في النفس، قناتك خاوية الظرافات، نشري فيها شي حاجة اكيد غادي يبانوا ناس اللي غادي يقدروا يتبعوك. وسيري درقي عليا زلافتك وانا ما تتبعيني ما نتبعك. خرجي من عندي اختي، خرجي وخرجي من عندي الا فيك النفس. جاية عندي تستافدي، انا كندير محاربة الامية، راه انت اللي جاهله اللي كتقلبي فين تستافدي في اليوتيوب. سير امي انت سير، ما قريتيش مسكينه يمكن وبقى فيك الحال وكتسحابيني انا كنقري هنايا. انا دايرة قناة كنعبر فيها على قناعاتي، كنشر فيها les activités ديالي، كيتفاعلوا معايا الناس اللي كيتفهموا الافكار ديالي. اش دخلك عندي اختي؟ اش دخلك عندي متنمره ديال الويل؟ قالت لك راه فيما داخلين نستافدوا. سيري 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 تلاحي تلاحي يا وجه النحس.